يتحمل مرة اخرى رئيس الجمهورية اللي ماسك بجميع السلطات والسيد وزير الداخلية وكل المعنيين بالامر المسؤولية الشخصية عن حياة البحيري اللي الان تقظ مضجع عائلته وقيادة النهضة وقواعدها وكل المتابعين لهذا الوضع الكارثي وغير المسبوق في تاريخ تونس.